انا اليوم كنخلص ثمن الهضره اللي كنت كنقول وثمن المواقف اللي اتخذت وثمن الانتقاد اللي وجهته للحكومه من حزب مشارك فيها. فاش كنت كنوقف في البرلمان وكنهضر بحرقه على المشاكل ديال المغاربه، فاش كنت كنتقد الحكومه وانا عضو في حزب كيشكلها، كنت عارف ان هذا النهار غادي يجي. كنت عارف ان الواحد اللي كيهضر بزاف وما كيقراش الورقه اللي كيجيبوا ليه وكيقول لا داخل حزب كيبغي من الاعضاء ديالو الانضباط اكثر من المواقف، لان بعض الاحزاب للاسف في المغرب كيبغوك داخل الحزب ولكن مش شرط ما تهضرش بزاف، كيبغوك تكون حاضر في المقرات ولكن غايب في المواقف، كيبغوك تصفق ماشي تعارض، دافع على القرار ماشي على المواطن. وانا ما دخلتش السياسه باش نكون مجرد رقم داخل الحزب، دخلت السياسه باش نقول اللي كنامن به، ولهذا ما تفاشلش اليوم. كنت متوقع هذه اللحظه، كنت عارف ان النهار اللي غادي يجي الاختيار من بين شخص كيزعج وكينتقد ومن بين شخص اخر غادي يكون الاختيار طبعا للشخص الاخر. اليوم الامين العام اختار شخص اخر بدل عبد الرحيم بوعيده، وشخصيا ما عندي حتى مشكل، من حق اي قياده حزبيه اختيار مرشحيها، ولكن عندي الحق نسول على المعيار السياسي اللي خلى هذا الاختيار يكون بهذه الطريقه، خصوصا ان الشخص اللي وقع عليه الاختيار متابع قضائيا. هنا كيطيح في بالي واحد السؤال صعب، واش المشكل في الكفاءه ديالي ولا في المسار ديالي ولا في واحد الشخص ما بغاش يسكت؟ انا ما غاديش نعطيكم الجواب، انا غادي نخليكم نتوما تجاوبوا، لاني ما بغيتش نحول هذه اللحظه الى لحظه تصفيه حسابات شخصيه. حزب الاستقلال اكبر من الاشخاص وفيه مناضلين قضيت معاهم سنوات وكنحترمهم، ولكن احترامي للحزب ما كيمنعنيش نقول على انه ما بقيتش كنشوف راسي داخل هذا الاختيار السياسي، ولهذا قررت نغادر حزب الاستقلال. وكان يمكن نقول ماشي مشكل ونبقى داخل الحزب ونوافق على الوعود اللي عطاوني، ولكن لا، انا ما بغيتش نكون انتهازي وما بغيتش نحول السياسه الى منصب او تزكيه او حسابات انتخابيه. انا دخلت السياسه بقناعه وما غاديش نخرج منها بالتنازل عن القناعات ديالي. اذا كان الثمن ديال انني نهضر بحريه هو انني نفقد التزكيه، انا مستعد نخلص هذا الثمن. والا كنتوا كتشوفوا فيا اني ما انضبطش الميثاق ديال الاغلبيه وانني كننتقد من حزب مشارك في الحكومه، كننتقد الحكومه نفسها، هو انني اكون غير مرغوب فيا، فانا قابل هذا الثمن وما بغيتكم كاع ترغبوا فيا. واليوم كنقولها بكل وضوح، انا عبد الرحيم بوعيده ما غاديش نستقل من مواقفي باش ناخذ التزكيه. انا غادي نستقل من حزب الاستقلال صحيح، ولكن ما غاديش نستقل من السياسه، وما غاديش نستقل من الدفاع عن المواطنين وسطروا عليها، وما غاديش نستقل مني نقول لا في الوقت اللي خاصني نقول لا اذا كانت لا هي الطريق الصحيح. لان السياسي اللي كيسكت من اجل فقط الحفاظ على التزكيه يمكن يبقى مرشح ويبقى في الحزب، ولكن ما غاديش يبقى عنده موقف. وانا نفضل اني نخسر التزكيه على انني نخسر نفسي ونخسر مواقفي. اليوم انا خارج من حزب الاستقلال كنخرج بلا حقد على المناضلين وبلا اساءه للناس اللي كنحترمهم، ولكن كنخرج مرتاح حيت ما باتش مواقفي على قبل التزكيه وما بدلتش قناعاتي مقابل مقعد وما سكتش باش نبقى. اما شنو غادي ندير من بعد ما غاديش نجاوبكم اليوم، لاني ما باغيش نعطي جواب صغير على قرار كبير. خلوا لي نجاوب، ولكن حاجه واحده نقدر نقولها لكم، هذه الاستقاله ماشي هي نهايه المسار السياسي ديالي، هذه الاستقاله هي نهايه مرحله وربما هي بدايه مرحله جديده. واللي كان كيتسنى ان عبد الرحيم بوعيده غادي يبقى ساكت من اللي ما حصل على التزكيه غادي يتفاجئ.